السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني أخواتي المحبين والمولوعين بتربية طيور الزينة، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. في هذا الفيديو إن شاء الله سأقدم لكم خلطة المكسرات والفواكه الجافة، والتي تساعد على تجهيز طيوركم على التزاوج والتكاثر وعلى إنتاج جيد بإذن الله تعالى. وتعتبر الفواكه الجافة من أهم العناصر الغذائية للطيور والضرورية، مثل المعادن والأملاح المعدنية والفيتامينات والألياف المهمة لصحة الطيور. ومن بين هذه المعادن والأملاح المعدنية التي توجد في هذه الفواكه الجافة والمكسرات هي الكالسيوم، الفوسفور، المغنيسيوم، الصوديوم والحديد. وهناك طرق عديدة لتقديم الفواكه الجافة لطيورك. نقدمها كما هي ببشرها إلى قطع صغيرة، حيث نتيح للطيور أكل لبها بسهولة. كما نقدمها كذلك بطحنها وخلطها مع بعضها ومع عسل النحل، لتكون مفيدة جدا وشفائية ووقائية. ولئلا أكثر على المتتبعين الأعزاء، نحتاج إلى بعض حبات الجوز أو القرقاع أو عين الجمل، وبعض حبات اللوز، جلجلان أو بذور السمسم، وحبوب أو بذور الكتان، والفيرتيفيد الطبيعي وهو الخروب. الجوز أو عين الجمل أو القرقاع واحد من أهم أنواع المكسرات، حيث أنه غني بالبروتين ويحتوي على نسبة عالية من الألياف والمعادن، وهو مقوي للعظام وينشط جسم الطائر، ويزيد من الخصوبة والحماوة عند الذكر والأنثى. لذلك نقدمه في مرحلة التجهيز لتزاوج الطيور. واللوز، وأقول اللوز الحلو منه غني بالبروتين والسكر، ويحتوي على الأملاح المعدنية والمعادن، وهو منشط ممتاز للطيور ومفيد لتقوية الذاكرة وضروري للأعصاب، وهو مسكن ومهدئ مهم لنشاط العضلات، جيد لإنتاج طيور ذكية وسريعة التعلم، ويزيد من نسبة الحيوانات المنوية للذكر. بذور السمسم تحتوي على فيتامين A وB وB6 وH، وهي مهدئة للأعصاب، مضادة للإمساك، مضادة للبكتيريا، مفيدة للجهاز الهضمي، تعطي لريش الطائر قوة ولمعان، فهي مهمة عند تغيير الريش، مفيدة في علاج التسييف عند الطائر، مرطبة للجلد، مفيدة في نمو الفراخ، مدفئة للجسم في فصل الشتاء، ومهمة في فترة التجهيز. بذور السمسم منشطة جنسي طبيعي ومنظف للمعدة، ويمكن تقديمها للطيور مع الحبوب في المأكلية مقدار نصف ملعقة صغيرة مرتين في الأسبوع. أما قرون الخروب، وكما ذكرنا في فيديو سابق، فهو بديل مادة الفيرتيفيد المصنعة، ويحتوي على البروتين والسكريات والدهون والفيتامينات، من بينها فيتامين بي 3 وفيتامين بي 2 وفيتامين بي 1 وفيتامين دي وفيتامين A. ويحتوي الخروب كذلك على الكالسيوم والبوتاسيوم والحديد والنحاس والمغنيسيوم والفوسفور. ويعتبر الخروب مهيج ومحفز جنسي طبيعي بامتياز، ويتم الاعتماد عليه وتقديمه للطيور في فترة تجهيز الطيور لموسم التجاوز، عوض مادة الفيرتيفيد المصنعة. والخروب يزيد من تدفق الحيوانات المنوية داخل العضو الذكري، وبالتالي نحصل على بيض مخصب. يقي الطيور من الإسهال، يساعد الطيور في عملية الهضم، ينظم الدورة الدموية داخل جسم الطيور، مكافح لهشاشة العظام والأظافر ومنقار الطائر، لأنه يساعد الجسم على امتصاص الكالسيوم.
يقي الطائر من السمنة أو التشحيم، لأن يفرز الطائر الدهون الزائدة مع البراز أكرمكم الله. وأقول السمنة أو التشحيم فهما العدوان اللدودان للتزاوج عند الطائر. وطريقة تهيئ هذه الخلطة السحرية وهي أن نبشر الجوز واللوز ونطحن بذور السمسم وبذور الكتان، ثم نضيف إليها مسحوق الخروب ونخلط الجميع، ثم نقدمه لطيورنا بعد أن نكون قد جوعناهم، أي بعد أن نكون قد نزعنا المأكليات لمدة 3 ساعات. بعد أن نكون قد نزعنا المأكليات لمدة 3 ساعات حتى يصبحوا جائعين ويأكلوا الخلطة السحرية والمقوية ويستفيدوا منها بالصحة والراحة لطيورنا. وبعد الختام أتمنى أن لا أكون قد أطلت عليكم وأن أكون قد أفدتكم بهذه الخلطة. إخواني أخواتي، لا تنسونا من الضغط على زر الإعجاب لايك وبعض تعليقاتكم. وبالنسبة للإخوان والأخوات الجدد، لا تنسونا من الضغط على زر المشاركة أبوني. ودمتم في حفظ الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلوا على رسول الله.